السلام عليكم، كي دايرين المشاهدين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ كلشي مزيان؟ مبروك عليكم هذا النهار، مبروك هذه الكرامة اللي عطاها لينا سيدي ربي، وكنتمناو من الله يرحمنا ويعاود يزيدنا بالشتا ان شاء الله. المهم رحنا سيدي ربي فرحنا وحل القلوب وفرحنا، الحمد لله والشكر لله. اليوم الدكاليه معكم في خبيز ديال البلدية على حقه وطريقه. الفران اللي صاوبتو ها هو كيف ما كتشوفوا، ها هو تبارك الله ولا زوين وشعله فيه العافية مزيان، وداخل العافية لداخل ما تخرجش على برا. كان مهدرب وكان فمو طايح، كتخرج لي فمو طايح. دابا ركبت ليه السنان ايوا كيف ما قلت لكم فمو طايح نيت، وركبت ليه هاد السنان جا وصاوبت ليه فمو. ايوا الخبز هاني حاطاه عاجنه بالخميره بلديه تبارك الله، وما نقولش لكم الخبز الفرينة والقمح وما شهيتكم فيهم. خبيزه كتخرج سخونة من الفران، كتشهاو غير بزويته وكويس ديال اتاي ويكون مشبشب على حقه وطريقه. المهم راني حامية بالعواد ديال الزيتون، واخا باقيين خضرين كيحميو تبارك الله. ايوا نتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو ديال الدكاليه ديال الفران الدكاليه الخميره البلدية، وغادي نتشاهدوا ان شاء الله ملي غادي نجبدوا كيف ما جبدتو محروق ولا ابيض ولا زين غنوريه ليكم. هانتوما المشاهدين راكم شفتوا نهار اللي كنت كنصاوب فيه انا وهداك السيد مسكين اللي قلت لكم راه مريض، ولكن راه ما كانش هكاك، غير مسكين داروا ليه. كنتمناو من الله تا والله يجيب ليه الشفاء. انا هنا دايرة الجريدة ودايره الفران هنا، هانتوما الشرجم من هنا نطلعوا الفران الجريدة ديالي ها هي سيره تبارك الله تطلع. هانتوما الكرمة قداش ولات، الشجرة تبارك الله حتى هي ها هي قداش ولات. راني حاضيه معاهم، والله يعاوننا ويعطينا الشتاء ويعطينا سيدي ربي واحد العام يكون زين. المهم دابا المشاهدين غادي نرمي الخبز، ما كاينش اللي غادي يشد عليا، ترمي الخبز في الطاوه ان شاء الله وغادي نوريكم. هاني هنا حطيت الخبز، درت غير 6 الخبزات كنت غنطيبهم على الداخل، عجبني الجو وانا نخرج نطيبهم برا. دابا راني زربانه حيت الدريات قرابين يجيو من المدرسة. دابا انا غادي ندخل الطاوه الفران ان شاء الله، ونتمنى من الله يطيب دغيا ويطيب زوين ونتشاركوا معاكم يا ربي. هانتوما المشاهدين دابا انا غادي نطلع الخبز. شد حميد مزيان، دابا راه جا حميد شد ليا التليفون، طلع الخبز على انا ما عرفناش دار معنا اليوم. الحمد لله حاله زوينة. طاب هذا هو الفران انتم غتشوف. غنجبدو غير هاد المشاهدين. هانتوما المشاهدين كيف ما كتشوفوا كرميتو كيجبدتو تبارك الله محمر ومجمر. هذا خاصو غير زويته كويس ساعتين يكون مشبشب. غندخلوا لداخل ان شاء الله وغنوريكم الخبز باش تشوفوا لي ما تشوفوش الشعه ديال الشمس. بلاتي حميد غنحط فوق الطابله. هانت حميد، هانتوما طيب كامل ما نقلب ما والو. شفتوا تبارك الله مازال راك تعجنت على الداخل. ها حميد راه الجنة، هانتوما اليوم هو اللي رجلني قال لي كون عطا حميتي برا. هانتوما تبارك الله المشاهدين والمشاهدات غادي نقسم لكم حتى تشوفوا ان شاء الله. يلا تندخلوا حميد داخل بس. ايوا هانتوما المشاهدين دابا دخلنا للدار باش تشوفوا الخبز كي داير محمر. مويتي رجلني ها حميده. هانتوما تبارك الله شوفوا تبارك الله كي دايرة، ريحه البلدية ها شوفوا تبارك الله ريحه البلدية فيه عاطيه. المهم راه الخبيز صحي والفران ضربنا عليه تماره وصدقينا مزيان. ايوا كنتمناو من الله هذا الفيديو يعجبكم وتخليو لي المشاهدة. هادشي اللي كنطلب من المشاهدين، خليو لي المشاهدة اللي جات على خواطركم والله.